سبورت مالنا. طبعا مراسلتكم من هاردك علي الرندي. اليوم group، احلى group كرفتات، حياكم الله. دشتي، group دشتي. ليش، شنو انطباعك اذا قاعد عندك باكيتين؟ يعني ليش باكيتين؟ ليش؟ ايه، المهم طال عمرك. يلا يلا، كل واحد هناك، يلا ايه، كمل. كورفت علي طايفة هذا، وطبعا احلى كورفت هني، كورفت تركي تركي هذا هذا. شنو ميزته؟ اللحمة اللحمة اللحمه. شنو ميزته؟ شنو ميزته؟ اللحمه، خطين الحمر. الله. خطين الحمر، ما ادري. نتابع نتابع. نتابع. نعم. شنو عندنا هني؟ ايه، شعار ستيف هاي حاطيه. قاعد تصور؟ ليش تصور حبيبي؟ ليش تصور؟ يضحك يعني حياتي. تعال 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 تعال. ايش قاعد تسوي؟ تسوي؟ شو تسوي؟ تبوق سيارة، صح؟ نتابع نتابع. تابع تابع. C5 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 C5، ما ادري شلون، كنا في الصوت قاعد. ايه، تسوي يا اخوي؟ تصور هذا بلدية، سوي الحاش بلدية. نتابع، خلينا نتابع هناك، شنو عندنا؟ ايه ابو حسين. اليوم عندنا احلى تصوير، اوه، C4. إيه، هذا اليد مالنا، هذا اليد العود. شاي. هذا شاي، هذا اليد العود مالنا. طبعا هناك الماك تشيكن الصغار، يد تكسل كذي. اوه، كمارو. اشياء تخرع، يعني اشياء تخرع. دشينا عند منطقة محظورة، منطقة محظورة، اشياء تخرع. ما شاء الله عليك، هذا ايه ما ادري شيء، منطقة حمر ما نعرفهم. ايه، هذا. السلام عليكم، يعطيكم العافية. تصور اسرع سريع. الرد الرد. في مشاكل قاعد تصير، في مشاكل قاعد تصير. السلام عليكم، يعطيكم العافية. وقفوها، كانوا يجرون، بعدين وقفوها. هذا سيارة اللي تطلع بال شو اسمه؟ تطلع بال ترى العجيب. ما تتكلم سيارة. الحين. الحين تتحكى، الحين تتحكى سيارة، تتحكى الحين. مشاكل جايين بعد. الحين اللي قاعد يسوق، حج عوي حج عوي حج عوي، اخونا راح انا شي. تابع تابع مسيرته. إيه، نعم. تابع مسيرته قدام. مسيرته هني. اي، C5، C4 قصدي. اول شيء يبلش بال C4، هذا الجيل الرابع من الكورفت، هذا الجيل الخامس من الكورفت. نتابع، هذا الجيل الخامس، عدل روحه، خلي الجيل السادس. الحين نبلش بالجيل الجديد من الكورفت، هو ال C6 اسمه. واحلى. طبعا ال C6 نزل نوعين. هذا. طبعا هذا احلى واحد، طبعا احلى واحد، يعني هذا ما يبي حكي يعني. صور الخطين، اهم شيء الخطين. الخطين زومت عليه انا. زين، وقته تلفون. زين، نرد نقول هذا Z06. طبعا. النوع الاقوى بال C6. مديرنا، مدير ال group، مدير ال group. طبعا مدير ال group انت، ما مدير. انت كلمة كلمة كلمه، بس كلمه. يعطيك العافيه، عبد الكندري مع فريق الكورفت. يعطيك العافيه، شكرا.